وانت كتلقى السيد خدام ب 7000 درهم و 8000 درهم باش يزحمك في البيع والشراء. الله، انت حلل وناقش. وتيخرج شي واحد هنا دابا تيبدا يقول لك المغرب زين. دابا انت حلل، واحد تيشد 7000 درهم و 8000 درهم وعنده دارو وساكن وبيدخل يتزاحم معاك في التجاره. الله، دابا انت حلل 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 حلل، شنو هو هادشي؟ مناش هادشي جا؟ مناش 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 جا؟ حنا عايشين تنتفانتيو هكا، مرة نفطروا بالتمر واتي، مرة نفطروا بالتمر والحليب، مرة نديرو شوية الشوفان مع شي جوج بيضات ولا بيضه، مرة نديرو كذا، وغادي تنتفانتاو تنديرو ساق ساق ساق. عرفتي بحال كتصب لك الشتا ومخاطر مع شي واحد، يعني ما خصهاش نقطة تقيسك، بحال هكا غادي، وتيجي شي واحد تيقول حمد الله وشكرو، حمد الله وشكرو. تيكون الله صلى شي يومين ولا 3 ايام وتيبي يفتي لينا شي فتوات ما كاينينش، تيبدا يفتي ليا شي فتوى كاع ما كاينه. واش انت الله صليتي وبدا تفهمنا في الدين؟ انت بدي كل ماتش وما تدخلش تصلي الجامع حداك وجي تهضر معايا انا. تيكون الماتش وتجي تهضر معايا انا وما تدخلش الجامع، تجي للجامع وكتصلي في الصف الاخراني باش تخرج دغيا. علاش؟ الله اعلم. وانت ما كتبيع ما كتشري ما تابعك حتى شي حاجه، علاش بتخرج دغيا؟ راه انا ملي ما تكونش خدام، ملي تكون مريح، راه كنتسابق على الصف اللي قدامي، كنريح في الصف اللي قدامي، حيت انا عارف انا الصف اللي قدامي اش فيه. ولكن حتى نبيع ونشري تنبقى اللور، حيت باش نخرج نرد البال لساعتي ونبيع ونشري. وانت تجي تسابق معايا على الصف اللوراني. هذا اللي تيبدا ينصح فيا ويبدا يقول لك المغرب زين. المغرب زين، شكون اللي قال لك؟ ما حنا نعاودو نرجعو معاك، المغرب زين. ولكن علاش نتوما خدامين ب 8000 درهم و 9000 درهم و 10000 درهم وتنجي تلقاكم مفرشين معانا؟ اشنو هو السبب؟ اشنو هو السبب؟ واش مهيف؟ واش ما شبعانش؟ ولا مشتاق للفلوس؟ ولا مشتاق لتماره؟ اشنو هو السبب؟ تنعرف الناس اللي شبعانه فلوس واللي مقتنعة فلوس، ما كيجيش يفرش، تيكمل خدمته، تيمشي يريح ليا في قهوه، تيمشي يهز ولادو يمشيو يديهم شي كافي مليحه، يهز ولادو يديهم شي restaurant مليحه، يهز ولادو يسافر بيهم، يمشي يريح، يمشي يضرب تدويشه، يمشي la salle، يجي يريح مع ولادو. ماشي يجي من الخدمة يهز برويطو ويجي يتزاحم معنا في السوق. علاش؟ شنو السبب؟ انا باش تعرف بنادم طناس وباش تعرف بنادم كذاب، يعني بنادم كيعاني في صمت. المواطن المغربي مو كيعاني في صمت وتيقول لك الحمد لله البلاد زينه. المواطن كيعاني في صمت، خدام بخلصتو 8000 درهم و10000 درهم و7000 درهم، تلقاه مفرش معنا في السوق، تيزاحمنا حنا على ديك 100 درهم اللي بغينا نصورو ولا ديك 80 درهم اللي بغينا نصورو، تيزاحمنا حيت حتى هو مقيوس. انت ملي مقيوس مول 8000 درهم ومول 10000 درهم، مقيوس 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 وكل العصا. حنا اللي كاع ما كنصورو، حنا اللي ريحتي نهار تتبان فيك. ها الا مرضتي الفقير باش تعرفوا القضية منع عليه مرض بعدا، فهمت؟